الغاية من هذا الدرس؟ ها. شنو الغاية من هذا الدرس؟ هو نفس بعد بس اسمح لي، الله يرضى عليك، جاوبني على سؤال، يعني شنو الغاية؟ زين انا وياك كل بيش خط غير على المود مش خط. والله شنو هذول؟ صحيح، شنو؟ رصاصي. ليش ما ذكرت رصاصي؟ ها، وهاي فايلوت سيارات تمشي يعني جنبك، مقابيلك، راح تجلب انتباهك. نعم. هذا يسوي لك حادث، يسوي لك اشكال. هذا لو مو صحيح، انت مغير معالم المركبه، يعني انت تغشش المرور. لا. تغشش. لا، العكس الغالي، لا لا. هسه احنا شنو الصحيح؟ الثانوية شنو الصحيح؟ رصاص. والله على ما يصير، انا ما ادخل، تشيل المخالفه، شيلها، تروح يم اللي صفار، شيل اياها على كيفك، شيل اياها تزقها زقها بس هذا اللون ما له علاقه. كيفك، لو صارت تزقها ماكو مشكله. حتقول لي مثلا انا ما اقدر اصبغ ليش خوط، انا اعرف شنو ببالك. شو ليش مثلا تقول ما اقدر اصبغ، يقول لك ما عندنا مشكله، زقها بس ليش هذا ما عندنا مشكلة. بس هاي هنا مغاير عندك، هاي هسه تسجلها، تحولها. اليوم انا دافع غرامه.